اتفرجت على حلقة الverbal communication من يالّا حياة؟ طب اتفرجت على حلقة الnon verbal communication من يالّا حياة؟ لو ما اتفرجتش على الحلقات اللي فاتت الخاصة بالcommunication ارجع واتفرج عليهم. النهارده هنكمل رحلتنا مع الcommunication وجزء خطير بيأثّر على حياتنا اليومية وهو الwritten communication أو التواصل عن طريق الكتابة. مستنيكم بعد الفاصل وحلقة جديدة من يالّا حياة. يا أهلًا بيكم حلقة جديدة من يالّا حياة مع أيمن آدم. حلقة النهارده هنكمّل فيها رحلتنا اللي ابتديناها في الحلقات السابقة عن التواصل، وجزء خطير جدًا من التواصل وهو الwritten communication. الwritten communication جزء لا يتجزأ من الcommunication cycle وجزء لا يتجزأ من الverbal communication أو التواصل اللفظي، خصوصًا في حياتنا اليومية إحنا بنتواصل بطريقة يومية باستمرار عن طريق الإيميل، عن طريق الtext، عن طريق الchat على السوشيال ميديا. فبالتالي الwritten communication القوة بتاعته زادت وتأثيره على الإنسان اللي إحنا بنتواصل معاه بقى مباشر وتأثير خطير، وأي خطأ أو أي ضعف في الرسالة اللي إحنا بنوصّلها ممكن يسبب لنا مشاكل كتير. حلقة النهارده هتساعدك إن أنت تتغلب على المشاكل دي، تحسّن من الwritten communication وتحسّن من التواصل مع الشخص اللي أنت بتتواصل معاه بطريقة عامة. هنتكلم النهارده في أساسيات الwritten communication أو التواصل عن طريق الكتابة، وهنتكلم في مهارات لو اشتغلت عليها هتحسّن من الجودة بتاعة الكتابة، وهتحسّن من التواصل اللي أنت بتقوم بيه سواء في العمل أو مع أصدقائك على حسب العلاقة اللي أنت بتحاول تبنيها مع الشخص اللي قدّامك. وهنبتدي بمهارات أساسية في حلقة النهارده، وحلقة قوية جدًا عن الwritten communication من يالّا حياة. فخلّينا نبتدي بمجموعة من المهارات الأساسية الخاصة بالwritten communication، وأكيد لو طبّقت المهارات دي هتحسّن كتير من جودة الwritten communication أو التواصل عن طريق الكتابة. المهارة رقم 1 إن أنت تعرف الهدف اللي أنت بتتواصل عشانه وتحدد الهدف ده أو know your goal. لمّا أنت بتحدد الهدف اللي أنت بتتواصل عشانه بالتالي بيخلّي رسالتك واضحة للي قدّامك، واضحة ليك وأنت بتكتب الرسالة النصية. فقبل ما تبتدي إن أنت تكتب الإيميل أو الرسالة، اسأل نفسك هو أنا باتواصل ليه؟ إيه اللي أنا عايز أوصل له من الرسالة دي أو الإيميل ده؟ فبالتالي ممكن يكون إن أنت عايز توصل لمعلومة معيّنة، إن أنت عايز توصّل للي قدّامك بمعلومة معيّنة، أو إن أنت عايز تلاقي إجابة على سؤال عندك، فمنتظر اللي قدّامك يبعت لك الإجابة دي، أو إن أنت منتظر اللي قدّامك ياخد action في موقف حصل معيّن سواء في الشغل أو في حياتك الشخصية. فبالتالي زي ما هو مهم إن أنت تحدد الهدف الخاص بالرسالة لنفسك، لازم تخلّي الهدف ده واضح للي قدّامك، ولازم تخلّيه إن هو يشوف الهدف اللي أنت بتتواصل عشانه واضح في الرسالة، فبالتالي يدّيك الرَد اللي أنت متوقعه. فالمهارة رقم 1 know your goal أو اعرف هدفك من الرسالة. المهارة رقم 2 من الwritten communication أو الكتابة عن طريق التواصل إن أنت تستعمل لغة واضحة أو use clear language. لما أنت بتستعمل لغة واضحة ولغة بسيطة بالتالي إن أنت بتسهل إن أنت توصل لهدفك اللي إحنا اتكلمنا عليه، وكمان إن أنت توصل الهدف الخاص من الرسالة للشخص اللي بيقرأ الإيميل أو الرسالة النصية اللي أنت باعتها. وده مش هيحصل غير لما أنت تستعمل لغة بسيطة، تستعمل لغة مباشرة، ما تحاولش إن أنت تتوّه الموضوع اللي أنت بتتكلّم فيه، خلّيك دايمًا محدّد في النُقط اللي أنت بتتكلّم فيها، خلّي اللغة اللي أنت بتستعملها محدّدة وللموضوع بس اللي أنت بتتكلّم فيه، ما تتكلّمش في مواضيع جانبية. كل ده هيسهّل اللي قدّامك إن هو يفهم بالضبط أنت عايز تقول إيه، كمان هيقلل من فرص إن حد يرجع لك ويقول لك لو سمحت وضّح لي اللي أنت تقصده في الرسالة دي، أو اللي أنت قصدته في السطر ده، أو اللي أنت قصدته بالجملة دي. فبالتالي كل ما كانت الرسالة اللي أنت بتستعملها لغتها واضحة، لغتها سهلة، لغتها محددة بالنقطة بس اللي أنت عايز تتكلم فيها، كل ما زادت الclarity أو
وضوح الرسالة اللي أنت بتبعتها، وكل ما حسّن فرص إن الرَد اللي أنت بتدوّر عليه هو بالضبط الرَد اللي هييجي لك من الشخص اللي أنت بتتواصل معاه. فالمهارة رقم 2 مهارة خطيرة جدًا في الwritten communication واللي هي use clear language أو استعمل لغة واضحة وسهلة على اللي قدّامك. المهارة رقم 3 في الwritten communication هي مهارة إن أنت تستعمل اللغة الوجيزة أو use concise language، وده هنربطه بالverbal communication اللي اتكلمنا عليه في الحلقات اللي فاتت. فبالتالي إن أنت تستعمل أقل عدد ممكن من الكلمات اللي هيوصّلك لهدفك واللي هيوصّل المعلومة صح للشخص اللي بتتواصل معاه. طبعًا في استثناء زي الإيميل مثلًا، أنت ممكن تكتب إيميل مطوّل وتدخل في تفاصيل لو التفاصيل دي مهمة وهتخدم الرسالة، ولكن بعض الwritten communication زي الmemo لو أنت باعت مجرد مذكرة أو مجرد فكرة لحد إن أنت تذكّره بموضوع معيّن أو reminder. فبالتالي نوع من أنواع الwritten communication ما ينفعش إن هي تكون مطوّلة أو يكون فيها تفاصيل كتيرة زي ما قُلت الmemo أو الreminder أو حتى الtext message. ولكن بعض الwritten communication زي الإيميل بيدّيك الفرصة إن أنت تكتب فيه سطور وسطور، ومع ذلك لو حتى عندك الفكرة أو عندك الوسيلة اللي هي تسمح لك إن أنت تكتب كلمات كتيرة أو سطور كتيرة، حاول تخلّي التفاصيل اللي أنت هتذكرها تفاصيل محددة وتخدم الهدف بتاعك. لو التفاصيل دي مش مهمة مش لازم تكتبها، لأن ده هيأثّر على جودة الwritten communication وكمان هيأثّر على الهدف اللي أنت بتحاول توصّله. فبالتالي استعمال لغة وجيزة واستعمال أقل عدد معيّن من الكلمات اللي هتوصّلك للهدف الخاص بيك واللي هتخلّي اللي قدّامك يفهم الهدف اللي أنت عايز توصل له بالضبط من الرسالة اللي أنت باعتها، ده هيساعد كتير إن أنت تحسّن من جودة الwritten communication الخاصة بيك. كمان هيساعدك إن أنت توصل للهدف بتاعك في أقل عدد ممكن من الكلمات، وكمان مش هتستهلك وقت كتير في كتابة الرسالة اللي أنت بتحاول توصّلها. فuse concise language أو استعمل لغة وجيزة هي المهارة التالتة من مهارات الwritten communication. المهارة الرابعة في الwritten communication اللي هي مهارة الproof reading أو إن أنت إزاي تقدر تقلل أو تمحي أي أخطاء لغوية أو أخطاء في النحو في أي رسالة أنت بتبعتها. طبعًا الgrammar mistake والspelling mistake ده جزء خطير في الwritten communication وممكن يأثّر تمامًا أو يلغي الهدف اللي أنت بتتواصل عشانه. لأن زي ما إحنا كلنا عارفين إن ممكن حرف يغيّر معنى الكلمة، وممكن كمان يغيّر معنى الجملة كلّها. فتخيّل لو أنت باعت الرسالة لواحد من الtop managers واحد من المديرين الكبار في الشركة، والرسالة فيها أخطاء في الgrammar أو أخطاء في الspelling، ده ممكن طبعًا يعمل لك مشكلة غير إن هو هيضيّع الهدف اللي أنت بتتواصل عشانه. فموضوع الproof reading مهم جدًا. إزاي تقدر تتغلب عليه؟ ممكن نقول مجموعة من الأساليب اللي تقدر تتغلب على موضوع الspelling والgrammar mistakes. إن أنت تستعمل software بيشيّك لك على الgrammar وعلى الspelling. في حاجات زي الpreview في برنامج الMicrosoft Office Word، وكمان في كمان برنامج software زي Grammarly. كمان أنت ممكن تخلّي حد من زمايلك أو حد من الناس اللي أنت بتثق فيهم وبتثق في مهارته اللغوية إن هو يقرا الرسالة قبل ما تبعتها. أنت نَفْسك لازم تقرا الرسالة اللي أنت كتبتها مرّة و2 و3 لحد ما تبقى متطمن إن الرسالة ما فيهاش أي أخطاء في النحو أو أخطاء في الspelling اللي ممكن تضيّع معنى الرسالة أو تأثّر على الجودة الخاصة بالwritten communication أو حتى على الimage الخاصة بيك. خصوصًا زي ما قُلت لو أنت بتبعت رسالة مهمة وبتبعت الرسالة دي لشخص مهم أو حتى لعميل. فبالتالي الproof reading مهارة مهمة جدًا ومهارة لازم تحسّن منها، وأكيد هتأثّر بطريقة مباشرة على الجودة الخاصة بالwritten communication. فالمهارة الرابعة هي مهارة الproof reading أو
ان انت تقدر تتغلب على الجرامر والسبيلنج ميستيكس. المهارة الخامسة في الريتن كوميونيكيشن هي مهارة use the right tone، أو إن أنت تستعمل النغمة الصحيحة أو الكلام الصح مع الشخص الصح. طبعا كنا اتكلمنا في الفيربال كوميونيكيشن على using the tone، المرة دي بنتكلم على إزاي الكلام أنت هتترجمه للغة معينة أو تون معين يوصل للي قدامك. وخلينا نقول مثالين. لو أنت بتتكلم في بيزنس، لو انت بتتكلم مع عميل مهم او واحد من المديرين الخاص بيك وبتبعت له ايميل، طبعا التون بتاعت الكلام هتكون فورمال، هتكون حاجه رسميه، هيكون الكلام كله كلام رسمي، كلام بيعبر عن المعنى بطريقه اوفيشال، من غير كلمات ممكن ان انت بتستعملها مع حد بره نطاق الشغل او حد من اصحابك. والعكس صحيح، لو انت باعت الرسالة لحد من العيلة، لحد من اصحابك، اللغة بتكون فيها نوع من الحميمية، فيها نوع من الصداقة، فيها نوع من الود، وبالتالي كل شخص هتوصل له الرسالة الصح بالنغمة الصح. فبالتالي استعمال النغمة الصح مع الشخص الصح هو من ضمن المهارات الأساسية اللي هتعلي من جودة الريتن كوميونيكيشن اللي انت بتتواصل بيها. كمان هيساعدك ان انت توصل احساسك بالكلمات اللي انت عايز توصله بطريقة صح للشخص الصح. فاستعمال الرايت تون مع الشخص الصح مهم جدا، او استعمال النغمة الصحيحة، ودي المهارة رقم 5 من الريتن كوميونيكيشن. المهارة رقم 6 في الريتن كوميونيكيشن او التواصل عن طريق الكتابة هي مهارة avoiding الجارجونز. والجارجونز اللي هي المصطلحات، ازاي تتجنب ان انت تستعمل مصطلحات او اختصارات غير ضرورية. طبعا لو انت بتبعت رسالة او ايميل لحد شغال معاك في نفس المجال، وبتستعمل مصطلحات خاصة بالمجال اللي انت شغال فيه ومصطلحات متعارف عليها، ده هيبقى طبيعي ما دام اللي قدامك انت متأكد ان هو عارف بالظبط ايه اللي انت بتتكلم فيه. ولكن لو انت بتستعمل مصطلحات مع حد بره المجال، مع حد مش عارف المصطلحات اللي انت بتتكلم فيها وايه معناها، طبعا ممكن توصل رسالة غلط او تخسر العميل او الشخص اللي انت بتتكلم معاه. ده غير ان هو highly unlikely، او من الطبيعي ان هو ممكن ما يردش عليك او يطلب منك ان انت تعيد كتابة الرسالة بطريقة اوضح او بطريقة اسهل. فبالتالي تجنب المصطلحات الغير ضرورية، اوكي، مش هيحصل غير لما انت تكون عارف الشخص اللي انت بتتكلم معاه، وعارف ايه مستواه الثقافي، وعارف ان هو هتوصل له الرسالة اللي انت عايز توصلها بطريقة صحيحة. وحتى لو الشخص اللي انت بتتواصل معاه انت عارف ان هو على نفس القدر ده من العلم وهتوصل له المعلومات، حاول تتجنب المصطلحات على قد ما تقدر، مادام مش هتخدم الرسالة اللي انت بتحاول توصلها. فالمصطلحات والاختصارات حاجة خطيرة جدا، ممكن توصل الرسالة بطريقة سريعة، ولكن ممكن تسبب لك مشكلة. فبالتالي تجنب المصطلحات الغير ضرورية او الجارجونز اللي ملهاش مكان في الرسالة اللي انت بتبعتها مهم جدا، وهيحسن من الكواليتي بتاعت الريتن كوميونيكيشن. كمان هيساعدك ان انت توصل لهدفك بطريقة واضحة وبطريقة صريحة للشخص اللي قدامك. فالمهارة رقم 6 في الريتن كوميونيكيشن هي مهارة avoiding الجارجونز، أو إن أنت تتجنب المصطلحات الغير ضرورية. المهارة السابعة في الريتن كوميونيكيشن أو التواصل عن طريق الكتابة هي مهارة الاستراكشر، إزاي تبني رسالة صح. ودي أعتقد أنت عندك ادفانتج كبيرة أو ميزة كبيرة لما بتيجي تبعت رسالة أو بتبعت إيميل، إن الشخص اللي أنت بتبعت له الرسالة ده مش قدامك، مش باصص لك، مش شايفك. فأنت هيبقى عندك الوقت وهيبقى عندك الإمكانية إن أنت تبني استراكشر صح. فممكن إن أنت تحط بوليت بوينتس، او ان انت تكتب استراكشر هتمشي عليه لما تيجي تكتب الايميل. وطبعا ده مهم جدا زي ما قلت، لو انت بتبعت الايميل او بتبعت الرساله لشخص مهم، والرساله دي هيبقى ليها عواقب او هيتوقف عليها جزء كبير من نجاحك، او هيبقى ليها تاثير على حياتك العمليه او حتى حياتك الشخصيه. فالاستراكشر مهم جدا، وزي ما احنا قلنا ان الهدف اللي انت بتحاول توصله لازم يكون واضح في الاستراكشر ده، ولازم التركيب الخاص بالرسالة أو بالإيميل أو الرسالة النصية اللي أنت بتحاول تبعتها يكون بسيط ويكون واضح ويكون محدد بس في النقط اللي أنت عايز تتكلم فيها.
فبالتالي اعمل bullet points، اعمل structure أو تركيب صح، خليك واضح وخليك محدد في النقط اللي انت هتتكلم فيها، بحيث ان انت لما تبتدي تكتب الايميل او تكتب الرسالة او تكتب الميمو اللي انت عايز تبعتها، هيكون كل حاجة في مكانها وهيكون كل حاجة واضحة. وبرضو اول ما تخلص او اول ما تحس ان انت كتبت كل النقط اللي انت عايز تتكلم فيها، اقرا الكلام اللي انت كتبته واسأل نفسك هو ده اللي انا كنت عايز اوصله؟ هو ده الاستراكشر او التركيب اللي انا كتبته وحطيته في الاول وكنت عايز انقله بالكلمات او انقله بالايميل ده؟ لو الاجابه ايوه، يبقى انت كده وصلت للاستراكشر الصح، وصلت للهدف اللي انت عايز توصل له من الرساله النصيه دي. فبالتالي الاستراكشر او ان انت يكون عندك تركيبه صح للرساله النصيه او الرساله الكتابيه اللي انت عايز توصلها مهمه جدا، وهي دي المهاره السابعه في الريتن كوميونيكيشن. في نهاية الحلقة خليني أشارك بعض الأفكار الخاصة بالكوميونيكيشن. الكوميونيكيشن مهارة خطيرة جدا وما بتتوقفش لا على حد ولا على شخص ولا على مكان ولا على زمن. الكوميونيكيشن مهارة مستمرة بنستعملها في الشغل، بنستعملها في حياتنا الشخصية، بنستعملها مع بني آدمين احنا نعرفهم، وبنستعملها مع الأغراب. مهارات التواصل اللي اتكلمنا فيها، سواء التواصل اللفظي او التواصل الغير لفظي والبادي لانجوج او لغه الجسد مع الريتن كوميونيكيشن، كلهم بيكملوا بعض. ولكن كل المهارات اللي اتكلمنا فيها هي تظل كلام لحد ما تطبقه. من غير تطبيق ومن غير ممارسه لكل المهارات اللي احنا اتكلمنا فيها، مفيش حاجه هتتغير في حياتك اليوميه، وبالتالي الكوميونيكيشن الخاص بيك مش هيتحسن. طبيعي في الاول ان الامور تكون صعبه، طبيعي ان انت هتواجه صعوبه ان انت تطبق البادي لانجوج مع الفيربال، او تطبق الفيربال لانجوج او التواصل اللفظي مع الريتن كوميونيكيشن. ولكن بعد اسابيع، بعد شهور، بعد سنين من الممارسه، هتلاقي ان دي بقت سكند نيتشر، او دي بقت حاجه طبيعيه بالنسبه لك، ان انت بتعرف تتحكم في كل كلمه بتقولها، ان انت بتعرف تتحكم في البادي لانجوج، ان انت لما بتيجي توصل رساله مكتوبه بتبقى الرساله اللي انت بتبعتها رساله واضحه، ورساله بتوصلك للهدف الخاص بيك. كمان ما ننساش ان الكلام او قوه الكلمه كانها سحر. الكلام ممكن يكون ليه فعلا تاثير السحر على الشخص اللي قدامك، وممكن يوصلك لنتائج انت ما كنتش تتخيلها ان انت ممكن توصل بيها مع الشخص اللي انت بتتواصل معاه. ولكن ده مش هيحصل غير عن طريق الممارسه. لو انت خدت كل الكلام اللي احنا اتكلمنا فيه مجرد كلام، عمر ما في حاجة هتتغير في حياتك، عمرك ما هتتحسن في اي جهة من جهات التواصل، سواء البادي لانجويج او سواء الفيربال التواصل اللفظي او حتى الريتن كوميونيكيشن. فحاول تشتغل على نفسك من النهارده، خد الكلام وطبقه. لو انت شايف ان انت في جزء بتتعثر بيه، ابعت لي، اكتب لي في التعليقات، حاول تتواصل مع السوشيال ميديا وانا هحاول اساعدك. لكن النصيحة تظل مجرد كلام من غير تطبيق. فبالتالي التطبيق العملي وان انت تشتغل على نفسك وتحاول تطبق المهارات دي هو اللي هيحسسك بقوة الكوميونيكيشن سكيلز، وهو كمان اللي هيحسسك بقد ايه حياتك ممكن تتغير لمجرد ان انت بتطبق المهارات دي وبتطبقها صح على مدار اليوم، على مدار اسابيع، وعلى مدار شهور، وعلى مدار سنين. وفي النهاية أحب أفكرك إن أنت تتفرج على الحلقات اللي فاتت من يلا حياة. تابع الحلقات الجاية. لو عندك أي سؤال أو عندك أي سؤال سيبيه في التعليقات تحت الفيديو. تابعنا على السوشيال ميديا واتفرج على الحلقات الجاية من يلا حياة مع أيمن آدم.